احنا بجونيا منطقة حريصة. ها منطقة حريصة شنو بي؟ مزار السيدة مريم. هسه راح اراويكم الاجواء على البحر صايرة، فمنطقة كلش عالية. ما تطبون تمثال لقينا الشمعة تتحقق امنيته السيدة مريم. هسه راح نصعد من فوق يم التمثال السيدة مريم، راح اراويكم الاجواء من فوق. لا تباعون المكان اللي هي بي، مكان من وحي الخيال، عباك مرسوم رسم. جو بجونيا شيء من الخيال. بالروشة، وهاي صخرة الروشة مشهورة بها لبنان. شوف المنظر، هاي صخرة الروشة مشهورة بلبنان. شوف المنظر. راح نروح مكان نحلي بيه، هذا المكان اللي راح نحلي بيه.